اهلا بيكم في فيديو جديد من سلسله فيديوهات توب 10 ويكلي ترند. في سلسله الحلقات دي بنتكلم على اعلى 10 نيشات ممكن تصمم عليهم الاسبوع اللي بتنزل فيه الحلقه. النهارده 1 سبتمبر 2021 واتمنى من ربنا انك تعرف تحقق مبيعات على النيشات دي. السلام عليكم ورحمة الله. أنا اسمي إبراهيم ظاهر. لو دي أول مرة ليك هنا في القناة فأنا بعمل فيديوهات عن الأونلاين بيزنس وإزاي تعمل فلوس من البيت، وبالأخص في الطباعة عند الطلب والتسويق الإلكتروني. فلو أنت حابب تعرف أكتر عن الأونلاين بيزنس والتسويق الإلكتروني ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. زي ما اتعودنا في سلسلة حلقات توب 10 ويكلي ترندز، أنا عليا أعمل ريسيرش على النيشات والمجالات اللي عليها منافسة قليلة، وأنت عليك تعمل ريسيرش على الكوبي رايت والتريد مارك وتبتدي تصميم. من غير بقى ما أطول عليك يلا بينا نبتدي. النيش الاول معانا النهارده هو تايني اكسبلورر. طبعا كلمه تايني اكسبلورر دي معناها المستكشف الصغير، تقدر تمشي يعني اقرب معنى ليها هي المستكشف الصغير. فطبعا هتبقى انت متارجت او التصميم بتاعك هيكون متجه للاطفال، ومثلا ممكن يكون الحيوانات ضئيله الحجم، يعني مثلا الاطفال لحد سن 10 مثلا او 12، والحيوانات لحد صغيره اللي هي مثلا زي الشواوا او هي الكلاب الصغيره اللي حجمها صغير، يعني اللي تمشي عليها كلمه تايني اللي هو صغير او ضئيل الحجم. دول هيبقوا الاثنين او اللي يعني الاثنين اللي هتبقى موجه التصميم بتاعك ناحيتهم. طبعا لما انت تعرض المنتج بتاعك فانت اعرضه على ستيكرز وتعرضه على ملابس اطفال. الاثنين هيكون ماشي معاهم النيش بشكل دايركت، وكمان هيبقى شكله احسن بكتير من انك تكتب تايني اكسبلورر على تيشيرت بتاع ناس كبيره، هيبقى شكلها مش حلو وتقريبا محدش هيفهم الكاتش من التصميم بتاعك. النيش التاني معانا النهارده هو every disaster movie starts with someone ignoring scientists. يعني كل فيلم كارثي بيبتدي بواحد كان مش مهتم بالكلام اللي العلماء بيقولوه له. طبعا ده فاني نيش، يعني نيش يضحك ما هوش نيش سيريس يعني. وطبعا تقدر تطبق بقى الكلام المكتوب هنا باكتر من طريقه، بس لازم تعرف ان النيش دوت بتصاميمه كلها موجهه للعلماء. فاي حد في مجال العلوم، عالم فيزياء كيمياء بيولوجي جيولوجي، هتلاقيه هو اللي هيلبس التيشيرت او هيشتري المنتج ده. حاول وانت بتعمل التصميم تحط elements او عناصر او تستعمل خطوط تبقى رابطها بتفكير العلماء اكتر بكتير من اي حد تاني. يعني مثلا هتلاقي في مثلا راجل زي ده عامل تصميمين زي دول، يعني التصميم حلو بس هو مش مرتبط بالعلماء خالص، هو افريدي موفي ومرتبط بالموفيز والموفي ميكر او صناعه الافلام. فطبعا ما ينفعش انك تعمل حاجه زي كده. لكن مثلا لو جينا بصينا على راجل زي الراجل دوت مثلا، هو every disaster movie starts with someone ignoring a scientist. عرف النيش بيتكلم على ايه وصمم التصميم بتاعه او ابتدى يصمم التصميم بتاعه على هذا الاساس. النيش الثالث معانا النهارده وهو best travel buddy ever، يعني افضل صديق للسفر على الاطلاق. طبعا نيش زي دوت هيكون متعلق بحد، لو انت مسافر حد بتحب تاخده معاك في السفر. ممكن مثلا يكون واحد بيحب ياخد مراته مثلا وهو مسافر، بيحب ياخد الكلب بتاعه، بيحب ياخد ابنه، بيحب ياخد واحد صاحبه. المهم تحط شخصين في الاليمنتس، ما تعملش زي الناس مثلا اللي عامل كده مثلا حاطط الفان بتاعته يقول لك بيست ترافل باري، او حاطط الكوكب بيست ترافل باري. المهم ان انت تعمل مثلا حاجه زي دي بيست ترافل باري ايفر. طبعا الكلب مثلا بيبقى لما تاخده معاك وانت مسافر او طالع هايكنج او كامبينج طبعا بيكون مفيد وبتحس بان هو حميك وبيفضل معاك يعني، وبيبقى في انتراكشن اكتر بكتير. لكن حاجه زي كده على قد ما التصميم شكله حلو بس التصميم مش ملائم للنيش ده. حاجه زي كده برضه على قد ما التصميم شكله حلو بس مش ملائم للنيش ده. حاول تستعمل elements او عناصر تكون مرتبطه بالنيش وتكون انت فاهم اصلا النيش ده موجه لمين. النيش الرابع معانا النهارده هو I paused my game to celebrate Halloween. طبعا I paused my game ده من اشهر النيشات اللي موجوده في مجال الجيمنج على الانترنت. I paused my game to be here، وطبعا بتغير كل حاجه او كل حاجه في اشكال الفونتات والمربعات والحاجات دي كلها بتغيرها. بس النهارده I paused my game to celebrate Halloween ده نيش جديد وطالع ترند، وكمان متعلق بالايفر جرين او بالمناسبه اللي هي الهالوين. فطبعا دي فرصه كويسه جدا ان انت تيجي وتصمم على نيش زي دوت. الافكار في النيش زي دوت اكيد هتبقى معروفه، هتستعمل elements او الوان لها علاقه بالهالوين مع الجولد اللي هي الجويستيك او اللي هي الكونسول اللي هي بتاع بلاي ستيشن يعني، مع الكلام المكتوب اللي هو اي بوز ماي جيم سيلبريت هالوين. حاول ان انت تخلي الموضوع جديد مختلف عن الناس اللي موجوده هنا، ولو ان في ناس كتير جدا ابدعت بتصاميم رائعه
حاول ان انت تيجي تتعلم من الناس ديت وتعمل تصاميم بفكرك انت وباسلوبك انت، وان شاء الله تبيع على نيش زي ده. النيش الخامس معانا النهارده وهو هالوين از لايف ستايل نوت ا هوليداي، عليه 942 ريزلت. وانا عارف ان نيشات الهالوين مش هتفضل فتره كبيره فيها منافسه قليله، الناس كلها بتصدق تلاقي نيش جديد عن الهالوين، تلاقي الكل بيصمم عليه والكل بيرفع تصاميمه. فحاول ان انت تلحق الفتره ديت في الاول وما تقعدش تكسل علشان تلحق كل الترندات وتلحق كل النيشات اللي تنزل عن الهالوين خلال الفتره اللي جايه. طبعا نيش زي دوت ممكن تعمله تكست بيز ديزاين، ممكن تعمله باليمنتس زي ديت، ممكن تعمله بحاجه زي كده شكلها حلو جدا، الخطوط والفونتس والرسومات او اللي هي الاورنمنتس اللي اتعملت حوالين الفونت شكلها رائع جدا. ممكن تستعمل بقى اللي هي الزومبيز او اللي هي الهيكل العظمي، او تستعمل الماسكات السكالز، الحاجات ديت بيكون شكلها حلو جدا. بالاضافه اللي انت ما تنساش ان في الباتس او اللي هي الخفافيش والبامبكن والسحرات والحاجات دي كلها المنت ممكن تستعملها في ان انت تطلع نيش او تصميم شكله حلو في النيش ده. النيش السادس بقى معانا النهارده وهو Never Trust the Living. انا عارف ان عليه 1393 ريزلت، وانا عارف ان ممكن الناس تعتبر ده رقم كبير بالنسبه اللي انا قلته قبل كده، بس انا قلت النيش دوت النهارده على سبب واحد، لانه نيش من النيشات الابداعيه اللي انت ممكن فعلا تطلع فيه يعني تصميم كويس جدا يعجب الناس، وخاصه لو انت مشترك على مواقع من المواقع الكبيره زي كرييتيف فابريكا او فيكسلز اللي بتساعدك في ان انت تصمم. هتلاقي فيها عناصر كتيره جدا، من سهل جدا انك تطلع بتصميم رائع. العناصر اللي زي ديت بيكون شكلها حلو جدا على تصميم زي ده. العناصر اللي زي ديت تستعمل بقى هيكل عظمي، سكيلتون، حاجات زي ديت مثلا، حاجات زي دي، الحاجات دي كلها بيكون لها تاثير كويس في نيش زي دوت. ومعنى النيش never trust the living يعني ما تثقش في الكائنات الحيه، والمفروض ان انت يعني هي بتتكلم كانك تثق في الانديدز او الناس اللي هو الاحياء الاموات اللي هم بالمنظر دوت، او الزومبيز يعني بشكل عام. فطبعا نيش زي ده هيكون نيش ابداعي وتطلع فكر كويس فيه وتصاميم كويسه فيه، فحاول تيجي تشوفه. وهتلاقي اكيد يعني شويه elements او عناصر مجانيه على الانترنت، بس حاول تعمل بفكرك الخاص انت وان شاء الله تحقق ارباح عليه. النيش السابع معانا النهارده هو chill to the bone. طبعا chill to the bone دي لها معنيين. اول معنى هو يا اما انت خايف لدرجه الخوف وصل لعظمك، او يا اما انت مسترخي لحد ما الاسترخاء وصل لعظمك. طبعا هم اخدوا المعنيين وقاموا دمجينهم وطلعوا بالنيش ده chill to the bone. جايبين هيكل عظمي وقاعد بيسترخي على الشاطئ، الهيكل العظمي طبعا بيتحرك فده ممكن يكون بيخوف، وبياخدوا برضو اخدوا مبدا الاسترخاء كانه قاعد على الشاطئ او قاعد مثلا بيسترخي بيشرب عصير او كده. العناصر اللي ممكن تستعملها في نيش زي دوت هو الهيكل العظمي. النيشات اللي زي ديت هي اللي هيبقى شكلها كويس. طبعا ما تعملش زي الناس دي وتقوم جايب نفس العنصر وتقوم حاطه على الموقع ويبقى كلكم حاطين نفس العنصر، علشان ما حدش فيكم هيبيع. ان التصاميم دي هي اللي هتبيع وهي اللي شكلها كويس، اما الباقي المتشابه ما حدش فيهم هيبيع. اتمنى انك تطلع بفكره خاصه بيك انت علشان تعرف تحقق مبيعات على نيش زي ده. الثلاث نيشات الجايين ان شاء الله هيكونوا ايفر جرين نيش. النيش الثامن معانا النهارده وهو ريلاكسلارل. ده دمج بين كلمتين ريلاكس واكسلارل، الحيوان اللي اتكلمنا عليه الاسبوع اللي فات. ده مكتوب الكلمتين مع بعض تلاقي ريلاكسلارل طلعت لك عليه 129 ريزلت. ايفر جرين نيش من كلمه واحده عليه 129 ريزلت. ديت فرصه ذهبيه لاي حد بيحب يشتغل على الايفر جرين نيش انه يشتغل عليه. الاسبوع اللي فات احنا اتكلمنا على نيشين لحيوان الاكسلارل ده برضه، وكمان الاسبوع ده عندنا نيشين لحيوان الاكسلارل، لان النيش دوت بدا عليه كلام كتير جدا على الانترنت، ودي فرصه كويسه جدا ليك انك تيجي تستثمر وقتك ومجهودك ومواردك في تصميم حاجه زي كده، لانها تفضل مطلوبه خلال الفتره اللي جايه. النيش التاسع معانا النهارده وهو هالوين اكسلارل. طبعا لما تيجي تدمج بين نيشين كبار جدا زي نيش الهالوين ونيش طالع ترند وكمان طالع ايفر جرين وفي ناس كتير بيتكلم عليه سواء في المصممين او سواء في المشترين، وتدمجهم مع بعض وهالوين اكسلارل هيطلع لك نيش رائع جدا، وهيكون عليه طلب وهيكون عليه هايب كبير جدا خلال الفتره اللي جايه. لو جيت بصيت مثلا تحط الاكسلارل تخليه مثلا ساحر او ساحره بالمنظر دوت، عالم مثلا مجنون، ممكن تخليه مثلا بياكل كاندي مثلا، زومبي، موميا، حاجات فيها في شويه تصاميم ابداعيه، حاجات مثلا هنا بوكسلارل حاجه زي كده تلبسه الشيتس. في افكار كتيره جدا جدا ممكن تطبقها وتطلع بنيش رائع وجميل. صدقني النيش الاكسلارل ده نيش مربح خلال الفتره اللي جايه، فاستغل الفتره ديت انك تعمل تصاميم في كل المجالات اللي متعلقه بالاكسلارل، وان شاء الله هتبيع عليه وهتحقق ارباح كويسه.
النيش العاشر معانا النهارده وهو ايس كلايمنج، عليه 3337، وطبعا ايفر جرين نيش. النيش دوت من النيشات المحببه في خلال الفتره اللي جايه، لان احنا داخلين خلاص على فصل الشتاء، وفي ناس كتير بقى في فصل الشتاء بتتجه للاماكن اللي بيبقى فيها مثلا جبال جليديه، وبتبتدي تتسلق عليها بالخطاف او بالبتاع دوت اللي هو الاكس او الفاس بتاع التليج. طبعا انت بتتكلم هنا على ايس كلايمنج، فحاول كل التصاميم بتاعتك تكون لها علاقه او بالادوات بتاعه الايس كلايمنج. يعني مثلا دوت مش ايس كلايمنج، دوت حاجه اسمها وول كلايمنج، ده مش هي النيش ده. فحاول ان انت تخلي النيشات بتاعتك او الاليمنتس او العناصر بتاعتك لها علاقه بالنيش، علشان ما تضيعش وقت على الفاضي. النيش زي ده هيكون نيش كويس جدا، وخاصه ان مفيش ناس كتير عاملين تصاميم احترافيه لها علاقه بالايس وول بالايس كلايمنج. فحاول انك تيجي كده وتستثمر شويه وقت فيه، وان شاء الله تحقق مبيعات عليه. وبكده تبقى خلصت حلقه النهارده. لو استفدت حاجه بقى من فيديو النهارده وحابب اني اكمل شرح سلسله حلقات توب 10 ويكلي ترندز، ما تنساش تعمل لايك على الفيديو، تشترك في القناه وتفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. اما بقى لو عندك اي سؤال او اي استفسار في حلقه النهارده، في الحلقات اللي فاتت، او حتى اقتراح للحلقات اللي جايه، تقدر تسيبها لي تحت في الكومنت، او تتواصل معايا على السوشيال ميديا فيسبوك انستجرام او تويتر، وانا ان شاء الله هرد عليك واساعدك بكل اللي اقدر عليه. اتمنى لكم كل التوفيق واشوفكم على خير.